Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa. Katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ikawa ndiyo saa ya majibu ya dua yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kilima hiki cha tahalili, tujibu dua yetu kwa siri ya sadaka tulizozitoa, tukidhie haja zetu na ujalie dua zetu ziwe baina ya kafu na nuni, kwani unapolitaka jambo Mola wetu huwa unaliambia kuwa nalo linakuwa mara moja. Kwa hiyo tutasoma surati Fatiha wote kwa pamoja, tutasoma kul huwallahu kwa pamoja na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, kisha ndio tutakuja kuingia kwenye ile la ilaha illa Allah mara 313. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أستغفره. الله يا الله
الله استغفر الله استغفر الله يا الله يا كريم الله استغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد عليه وسلم. اللهم صل على محمد وسلموا تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. إلا الله الله إلا الله لا إله إلا يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا يا الله لا إله يا كريم لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله الله إلا الله لا إله إلا يا الله الله إلا الله لا إله إلا يا كريم لا إله إلا الله لا إله إلا يا الله لا إله يا الله لا إله إلا الله الله إلا الله لا إله إلا يا كريم لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم لا إله إلا الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا الله إلا الله الله إلا الله لا إله إلا يا الله لا إله
يا كريم لا إله إلا يا الله لا إله يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا يا الله لا إله يا الله لا إله إلا يا الله لا إله يا كريم لا إله إلا الله الله إلا الله لا إله يا كريم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله إلا الله لا إله إلا يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا يا كريم لا إله يا الله لا إله إلا يا الله لا إله. Haya, nyanyua mikono yako. Bismillahi awali naandika na Rahmani. Amina. Rahimi asiye mithali ni jina lako Dayani. Amina. Ya Rabbi tunashtakia kwako udhalili, udhalimu na udhuani. Amina. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Amina. Ya Rabbi kila aliye na haja mpe naye ya Rahmani. Amina. Umkidhie na haja mambo yawe sahlani. Amina. Umpe na faraja kila wakati abadani. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi wenye kutaka watoto wajaalie akthari. Waondolee majuto wawe ni wenye nawali. Wape wengi watoto wenye kheri na akili. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi jaalia shifa kwa kila mwenye maradhi. Dua inayofaa imfae mwenye maradhi. Iwe kwake ni shifa kama sunna na faradhi. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi kila aliyerogwa uchawi umwepuke. Kwa dhahiri au faragha hakika umwepuke. Bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi kila aliye na shaitani dua hii imuauni. Muondolee majini bila hata ya yake. Maisha ayachuuze wala asiwe mpweke. Matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbal ya Mannani iwe kun fayakun. Allahumma aftah lana futuha al-arifin, futuha al-anbiya'i wa shuhada'i wa salihin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.